لقد كانت عده مرات ان افذ ذلك لكن قلبي لا يزال شعوري بعدم احتياحي Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa ida wa ida kila lahum taalau yastafir lakum Rasulullah. السلام عليكم يا اختي وعليكم السلام لدي مشكله واريد ان اقول لك من فضلك يا حبيبتي وفي كثير من الاحيان تعلمت ولكن الذاكره ضعيفه جدا اشعر ليس هادئا ماذا علي ان افعل كنت قد قرات القران كما قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الا بذكر الله تطمئن القلوب سوره الرعد ايه ثمانيه وعشرون لقد قرات ولكن انا لست جيده في قراءه القران لا تحسن يا حبيبتي الان تكنولوجيا متقدمه جدا يمكنك اين يمكنك استخدام القرآن الرقمي. ما هذا؟ القدرة على قراءة القرآن هو واجب على كل مسلم. ولكن الحقيقية هناك العديد من الذين لا ينجحوا أو لم تعرف كيف تقرأ القرآن. ضيق الوقت في حياة المهنة تسبب من الذين لم يكن لديك الوقت لتعلم القرآن. على أساس هذه المشكلة يخلق أول القرآن الكريم الرقمي في ماليزيا. وجعل. يتلي من قارئ ماليزيا هو بطل أكاديمية القرآن المحلية أستاذ فخر الرزي بن قمر الدين والدور النهائي أستاذ أحمد ترميزي عبد الرحمن من فضائل القرآن الرقمي هو لصحه قراءه القران بالنسبة منكم الذين لا يتقنون قراءة القرآن، قد اتبع قارئ القرآن باستخدام وظيفة سبيد لإبطاء القراءة قارئ. مساعدة الحفاظ ليصبحوا على دراية معرفة القراءة آيات القرآن مع إيقاع. يمكن قراءة أي مكان في أي وقت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الحمد لله ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا